السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. صباح الورد عليكم كلكم. الشمس طالعة اهي. النهارده بقى يا جماعة عمايلنا هتبقى كتيرة. اولا هنروق الشقة، ثانيا النهارده الاثنين انا صايمة هنعمل فطار، ثالثا عندي غسيل باذن الله نغسله. طبعا مش هنغسله في الفيديو بس هغسله، ده عندي النهارده. وشوف مشواري ايه النهارده، برضو عندي مشاوير، هنعمل حاجات كتير النهارده. طبعا انتوا عارفين يا جماعه ان انا مبحبش اعمل اي حاجه غير وانتوا معايا على الفيديو، بتشجعوني وبتدوني حماس كده وبتدوني طاقه ايجابيه. حلو، طاقه ايجابيه. فبحس ان انا يعني براحه لما بعمل فيديوهات وانتوا معايا. اوريكم بقى الدمار اللي ولادي عاملينه، الخراب. معلش يا جماعه ان انا هوريكم المشاهد دي والمنظر دوت، بس هقول لكم ايه ولادي عاملينها، واللي نام وانا روقش مكانه، واللي بهدل وهو قاعد، واللي هنشوف باذن الله في الفيديو دوت كل حاجه. خليكم معايا، يلا بينا. بصوا عبد الرحمن نايم ولا في دماغه، وقبل ميار قاعده مش لاقي حاجه تعملها، عماله تخيط اهي قاعده اهي. بصوا الدمار، بصوا الارض بقى، طبعا كله دمار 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 دمار. كل ده عايز يتروق وهروقه دلوقتي معاكم. بصوا هنا، بصوا عاملين ايه على بصوا الاوضه هنا بقى، مكان وقاعدين ونايمين هنا. هما ساعات يناموا هنا. نفتح الشباك قال نور ربنا يخش. بصوا الارض ده كله عايز تخينس، والكنب عايز يتروق، ده كله عايز يتعمل. هعمله دلوقتي معاكم وهنشوف باذن الله يومنا ايه. والمطبخ طبعا زي ما انتوا عارفين متبهدل، هيتعمل برضو ويتروق اهو. هنشوف يا جماعه، نرجع تاني نشوف الخراب اللي بره دوت اهو. قبل ما يار قاعده دمار. هما ما بيعرفوش ان هما يقعدوا، هما ما بيعرفوش ان هما يقعدوا غير ان هما يبهدلوا وبس. نور ربنا داخل اهو. يلا بقى نروق الدنيا دي ونكنس الدنيا دي ونخش بعد كده نشوف هنعمل اكل ايه وفطار ايه مع بعض. هو النهارده ممكن يكون فطارنا بسيط علشان انا زهقت كمان من الحاجات. انا نفسي اعمل بصاره، يعني ممكن اعمل بصاره النهارده، او ممكن اعمل عندي بسله خلطه كده عاملاها، بسله بجزر بكله، ممكن اعملها. او ممكن تاني اعمل عندي نص فرخه ممكن اشويه وهعمل، اشوف انا معرفش ايه اللي اعمله النهارده. والله هنشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده، الموجود هيتعمل. بصوا طبعا المكنسه كمان اتحرقت اهو، الباقي بتاعها بعتها تشوفوا عملها ولا لا. بصوا انا قلت لها ميار انزلي في نص المقشه، ولا كنست ولا عملت ولا بتعمل حاجه اصلا ولا في دماغها. والتانية دخلت نامت، صحت الصبح راحت جابت العيش، وبعد كده قالت لي بقولك ايه انا داخله انام مش فاضيه. بصوا العيش اهو جابته اهو ورميته هنا اهو، وتاني شرب الشاي وساب الكوبايه مكانها. ده كله يا جماعه هنعمله مع بعض دلوقتي، يلا بينا. هنعمل بقى صينيه بطاطس النهارده، ده اللي انا قررته يا جماعه. هنعمل صينيه بطاطس، وقعدت البيت اهو تجيب لي فرخه عشان النص اللي جوه ده مش هيكفي، هنعملهم الاتنين مع بعض. والبطاطس اهي هكتر بقى مع البطاطس النهارده. والحلوه راضيه وبتروق اهي. ايه قايله قبيح قبيح ليه كده يا ماما؟ ده انا بروقلك الكنب. ايه الكنب؟ ما تلبسيه. انا فاضيه في الشباك. اللي بتصور قبل ما يور، اللي ماسكه الكاميرا قبل ما يور. يا هيفا نام يا ماما. ابو قرفي. ليه كده يا ماما؟ انا بنتك العزيزه. يا بنات بقى احنا على الرخامه كده، نشوف الرخامه باذن الله ادي كده اهو.
عندي بطاطس تاني برضه بعت اهو، بطاطس تاني هنعملها برضه باذن الله بس مش النهارده. وبعت 3 كيلو بسله، شوف هنظبطهم كده. بعت كمان الفراوله اهو عشان نعمل عصير فراوله. وهنا وبعت كيس اهو همبرجر. وبعت طبقين كبده بص شرايح اهو، بعد كبده شرايح. بعد طبق تاني، وبعد كيس لحمه مفروم. منسيش حاجه اهو، مشكرين الا براد ربنا يبارك لك. وبعد اهو كبده تاني اهو. الحاجات دي لسه هنشيلها بقى، احنا بنعملها بصره. وبعد المخلل منساهوش ولا شوربه المخلل. وانا اهو خرجت طبقين الخلطه بتاعتي بقى، الشطه بالثوم بنحب ان احنا نعمل بيها انتوا عارفين. وعندي الشفشه اهو قوطه. يلا بقى نشوف هنعمل ايه، خليكم معايا. افضي المخلل ده بقى قبل ما اطبخ، انتوا عارفين انا بحب المخلل على الاكل. يا رب ما يكونش مملح عشان انا ما باكلش الاكل بملح خالص. بحط بس بحط بسيط قوي الملح في الاكل. ادي الشوربه بتاعت المخلل. اهي سلطانية الشيف والشاف. تعالش لا يا رادو. حليت البطاطس. اعمل بقى حلة البطاطس وارجع لكم. ادي البطاطس اهي والصينيتين اهم. ارجع بقى وارجع لكم. حطيتها بقى في الصينيه. احط هنا شويه صلصه. انا حطيت صلصه طبعا الخام اللي عندي اللي انا عاملاها معاكم. وكمان عملت شفشه قوطه اهو كده. ارجع تاني بقى احط لها الخلطه دي. حطيت القوطه بقى يا بنات اهيت. حطيت كمان معلقه سمنه وحطيت زيت. واحط الفلفل معاكم على الوش كده اهو. ناخد غلوه بقى باذن الله على ما اجيب الفرخه دي واعملها. طبعا الفرخه يا جماعه انا نقعاها اهو اهو تمام كده. عامله صينيتين ليه يا رضوى؟ لا عشان احنا عيله يا جماعه بصراحه، ما بعملش الحاجه قليله، بحب الحاجه بزياده. حتى لو بات حاجه مش هياكل حاجه ياكلوهم برضو. حطي سيبيها يا ماما. حطي شويه فلفل اسمر. خلاص انتي بره اهو. ليه بتحطيه على الوش يا رضوى؟ لا انا بحبه على الوش يا جماعه، بيديله شكل بعد ما بحطه في الفرن. طبعا انا باخدها تشويحه الاول 5 دقايق كده على البوتاجاز، وبعد كده باخدها تاني احطها في الفرن. يلا بقى نحطها على الفرن في البوتاجاز. الفراخ بقى هعملها معاكم يا بنات. ادي الفراخ اهي، دي فرخه ونص. طبعا انا جبت واحده وانا قايله لكم عندي نص في الفريزر. ودي معايا فلفل وبصل وقطيتين ومعايا قرن شطه، وحطيت معلقه من البابريكا. هرجع احط معلقه فلفل اسمر نسيت معلش. وهضربهم بقى في الكبه كده مع بعض. وبعد ما هعملهم باذن الله دي اخليها تتبيله للفراخ، لان اللي هعمل الفراخ غير مشويه النهارده صايمه بقى. يلا بينا. جربتها يا بنات اهو. حطينا بقى سنه خل فيها كده. طبعا انا غاسله الفراخ بخل وبدقيق وبليمون اهو. دي تتبيله بقى للفراخ ملهاش حل، جميله جدا اهو. زي كده عايزه ادخلها جواها. اهو فتحتها اهو. بصوا كده حطي جوه شويه جوه كده جوه كده. وعندي صينيه هنا حاطه فيها بصلايه، قطعت بصلايه كبيره عليها اهو. هعمل بقى التاني كده. حطيتها هنا اهو. ماشيه بقى من جوه هنا كده كل حته. اعمل بقى خلاص كده. احطها بقى في
الفرن. طبعا حطيت عليها شويه زيت، هحطها بقى في الفرن وهشوف في الاخر بقى ورانا. تعالوا نشوف بقى يا جماعه الصينيه اتعملت ايه، فطرنا ايه، لحسن انا جوعت بصراحه. اهو كده واحده وريحتها جميله جدا اهو. وادي التانية اتعملت اهي. وادي الفراخ كمان اتعملت. يلا بقى هخرج بره واغرف ونحط نفطر. هناكل بقى يا جماعه، حطينا الاكل اهو وهم قاعدة اهو ما شاء الله. هنقعد بقى نفطر، انا جوعت جدا، هقعد بقى اكل معاهم كده، هنقعد بقى ناكل. هشوفكم باذن الله في فيديو جديد، يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم، ما تنسونيش في اللايك والشير. اشوفكم بقى في فيديو جديد، فيديو روتيني باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.